في لحظات بيجي وقت تحس فيه إن الدنيا كلها قفلت، الأبواب اتقفلت، القلوب بعدت، والأرض بقت أضيق من صدرك. بس هل عمرك فكرت إن اللحظة دي بالذات ممكن تكون أقرب لحظة للسماء؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم واقف في أصعب سنة عدت عليه، سنة فقد فيها السند، فقد زوجته خديجة، وفقد عمه أبو طالب اللي كان بيطمنه واللي كان بيحميه. بقى لوحده بيدعو وبيتحمل أذى ما يتحملهوش جبل. راح صلى الله عليه وسلم للطائف، مش عشان ملك ولا عشان جاه، راح يدور على قلوب تسمع. لكن اللي حصل كلمات قاسية، ضحك، وأطفال بيرموه بالحجارة، لحد ما الدم نزل من قدميه، ورفع ايده للسما وقال: اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. دعاء مش غضب، دعاء عبد متألم لا يمل الدعاء. تخيل معايا المشهد، نبي مرسل ومع ذلك الأرض كلها قافلة في وشه، لا نصر، لا تصديق، لا راحة. بس ربنا كان بيحضر حاجة أعظم من أي نصر أرضي. في ليلة هادية والناس نايمة والألم لسه شديد في القلب، ربنا قرر يعوض، مش برسالة ولا بحلم، لكن برحلة، رحلة تقول لكل مكسور بعده: لما الأرض تضيق السما ما بتقفلش. لو انت النهاردة مكسور، مخذول، أو حاسس إن كل حاجة واقفة ضدك، افتكر اللي حصل قبل الإسراء والمعراج. الرحلة ما بدأتش من قوة، بدأت من ألم، ما كانتش هروب من الواقع، كانت تكريم بعد صبر. لو ربنا فتح السما لنبيه بعد ما انسدت الأرض، اطمن، ربنا شايفك وسمعك وبيحضر لك نور يمكن أقرب مما تتخيل. دي كانت بداية الرحلة، وفي الحلقة الجاية هنبدأ أول خطوة في أعجب رحلة عرفها التاريخ.